ها يا سيدي، هذا قلته في الجزائر نلقاه في الهندسي. الدراجيين راحوا للمغرب بالطوموبيل تاعهم. حوالي 700 راني فافي. دي هبلتي؟ واش قاعدة تهضري وحدك؟ زوزة جارتي ذهبوا مديان راجلها، لالا ستي قلعت الغمة مشات لل Renaissance، داها لل Renaissance تحوست. يا ال Renaissance ماشي ال Renaissance. انا راني مشوكيه، ومنين راك عارف ال Renaissance؟ يا ما تدينيش ليه غير طيبي. تحلبتي لي وليتي تعرفي les hôtels. صح كي تغيري لي من الجارات دوك نديك الاوتيل وين تكرهي النهار اللي زدتي فيه وتمنيتي تمشي للاوتيل. دوك تشوفي غادي ندير فيك شفاية العرق. اصبري شهر شيك. يا دا سعديتي يعني عجبتك الحية هنايا؟ بردي ذا تهير ولا؟ الدعوة غير la classe والدعوة زينة، ما نحكي لك. تستعرفي بيا ولا ما تستعرفيش؟ بردي عندي غير دلالي واحد كي ولا معروف. لا سيما كاين حاجة. ماش تهي؟ هنايا جايبه la carte ولا ما جايبتها؟ انا ما جبت بوكارطة. ما جايبه la carte. ما جبتش. سمعي ما يخلوكش تدخلي بلا la carte. يا ويلي. هاني نقول لك تبعيني غادي نديرو قلبنا. شوفي لا بيها مريض. ما راسي كيما هاك. كيما هاك. زيدي شوية واحدة اخرى. ويا قوايبي. هيا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك الحاج، مرحبا بك الحاجة. الله يسلمك ولدك. مرحبا بكم في clinique طفراوة، ما يخصكم حتى خير إن شاء الله هنايا. إن شاء الله. قالوا لنا والله لا قالوا لنا 48 ولاية على بالهم بها، وقالوا لنا بلي كلش فيها زين، كل الإمكانيات كاينة. والزليج رانا نشوفوا الدعوة زينة وكل شيء، نحس روحي راني في hôtel 5 étoiles. هنا تدخلوا مراض تخرجوا صحاح إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. جيب لنا غير دوك نجيب لك البوسبوسة الحاجة، ما تقلقيش. ضرب هذا اللي راه واقف عليا هنا كيعمل الشيء. ما يخصكم والو الحاجة. والو والو اودي والو. الله يشافي. يعطيني ضربة هيا. خيري يا سي معروف، ها خيري. الوارب كي دايرين والشامرة كي دايرة والمطارح كي دايرين، ماشي كي الهراني في اللي نرقد عليهم. وبردي وتسيق كونطرا عليك يا معزوزه خيتي، ماشي غير انت اللي تحوسي. ها معروف انا شهر صايمه حتى هنايا. السلام عليكم. كي راك عبد القادر لاباس؟ الحمد لله. ايوا راك عارف علاش عيطت لك؟ كاش virement ولا والو؟ ما فيراوش. يا وال rendement ثاني ما كاش قبل العيد. ايوا لا. ضحك يا الجن يا حق الزيت جابو. اودي والله ما لقيتيني ديك السمانه وانا نحوس والو، وتقول الله يطرو. يا ايوا انا راهم حاضرين وراهم مطمعين هنا في ال clinique طافراوه، قال لك قاش تاع العيد يشرو لكم حنا. عطينا الرقم نتاع ال chambre باش نمشيو عند با وما. باك ومك؟ شنو ال chambre راك تحوس عليها؟ راهم في l'hôtel هنا. l'hôtel؟ هذه clinique مالك. وعلى بالنا عندكم l'hôtel تبعناهم. بص الخانز المقمرين هذوما راهم جايين خرجوا عليا انا. قمر الخانز. كي داير هادي ربي سيدي موبا يتمتعوا الداخل وانا برا، والله الا دخلت. هذاك العساس داير كي الجراده يضربني بسقله. انت كي دار لك بسقله حتى وجهك دارو تهون. تبعني شوف، انا اخوك كبير عليك، انا تفرجت السينما الجزائرية القديمة والعالمية. واه غادي ندير العفايس تاعهم والله غير دخلنا. تبعني. نتبع صاحبي وخويا ودراعي.